الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. كنرحب بالتلاميذ والتلميذات ديال السنه الثانيه بكالوريا، وبالخصوص التلاميذ والتلميذات ديال باك انترناسيونال في هذا ليكزارسيس هذا اللي عنده علاقه بالكور ديال ليميت اي كونتينيتي. الوغ اللي باقي ما فهمش الكور غادي يدخل غادي يهبط لتحت الديسكريبسيون، دونك غادي يلقى اللين ديال لي فيديو اللي فيهم الكور وفيهم الشرح، او اللي يدخل لاشين تو سامبلومون غادي يلقى بطبيعه الحال الشرح نتاع كل بارتي في لو كور، باش هكا في التمرين يتبع معايا وما يبقاش مشكل في هذا ليكزارسيس. الوغ شنو عندنا هنايا في هذا ليكزارسيس هذا؟ دونك هذا ليكزارسيس هذا غتلقاوه بزاف وما غنشوفوش غير هاد ليكزومبل، غنشوفوا هاد الفيديو، نشوفوا ان شاء الله ليكزومبل واحد اخر في فيديو اخر. دونك ديتيرميني لا فالور دو ا هي هذه اللي كاين هنايا. déterminer la valeur de A pour que f soit continu en x0 égale à 2. Donc l'application هذه est une application donc اللي غنتعلموا فيها كيفاش نلقاو هاد لا فالور دو A، ولكن بعد ان شاء الله في فيديو اخر ناخذوا فونكسيون اللي هي غتكون فيها مثلا déterminer la valeur de A et B اللي كيكون فيها جوج ديال لي زانكونو، déterminer la valeur باردون جوج ديال لي بارامتر لانه كنسميو دي بارامتر. دونك غادي نبداو ايطاب باغ ايطاب. الوغ هنا سوليسيون كيفاش كنديرو نخدموا هاد لو تيب ديكزارسيس. الوغ هنا عطينا واحد لانفورماسيون كي تري امبورطون. دونك اف كونتينيو اون اكس 0 ايغال 2. دونك ها هي اللي غنبدا بها. دونك اف اي كونتينيو اون اكس 0 ايغال 2. دونك انا لا كونتينيويتي ها هي عندي صافي. دونك انا ما قالكش هتبني هذا فيريفي لا كونتينيويتي او بيان مونطري كو اف اي كونتينيو، نو. دونك في هذا ليكزارسيس هذا شنو خصك تلقى لا فالور دو ا. دونك انا في الكور دونك كما قلت لكم فين ما تكون عندكم لا فونكسيون هكا مقسوم على جوج، دونك يعني عندي هاد اف دو اكس كتساوي لي هاد ليكسبرسيون الا كانت ديفيني سور هاد لانترفال، و اف دو اكس ايغال هاد ليكسبرسيون الا كانت ديفيني سور هاد لانترفال. تنقول لكم باللي اوتوماتيكمون عرف راسك باللي خصك تخدم بلا كونتينيويتي ا غوش اي ا دروات في هاد لو بوين هذا اللي عاطيك. دونك انا عارف راسي باللي دابا في هاد التمرين هذا او بيان في هاد ليكزارسيس غادي نخدموا بلا كونتينيويتي ا غوش اي ا دروات في هاد لو بوين اللي هو يا 2. الوغ هنايا puisque قالوا لي في لينونسي كو اف اي كونتينيو اون اكس 0 ايغال 2، اوتوماتيكمون بلا ما نبقى نفكر بزاف الوغ غادي نقول لهم باللي لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 بلس يعني لا كونتينيويتي ا غوش لا كونتينيويتي ا دروات دو اف دو اكس ايغال لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 موان هنا لا كونتينيويتي ا غوش bien sûr de la fonction f de x égale f ديال 2 كتساوي لنا ليماج ديال ديك لو بوين اللي كنخدموا فيه لا كونتينيويتي صافي. دونك هنايا عندي باش نكون واضحين عليها وشفناها بطبيعه الحال في الكور. دونك باش تكون f continue en x0 il faut que f soit continue en x0 à gauche et aussi f continue en x0 à droite فيهم بجوج صافي. اي ماشي او، يعني خصها تكون كونتينيو ا غوش اي ا دروات. مزيان. دونك احنا جبدنا هاد القضيه هذه من هاد اللعيبه هذه اللي عطاونا هنايا اف اي كونتينيو اون اكس 0 ايغال 2. دونك هذه معطيه شنو جبت من هنا كو لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 بلس ايغال لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 موان بيان سور لا فونكسيون اف دو اكس ايغال اف دو 2. مزيان. يلا غادي نمشي نحسب هاد لا ليميت انا في 2 بلس ونمشي نحسب هاد لا ليميت 2 موان وغندير ليغاليتي بيناتهم بجوج وغادي نلقى لا فالور دو ا. دونك غادي نجي هنايا ها نتومايا لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 موان دو اف دي اكس. قلنا 2 موان يعني لا ليميت عندي ا غوش انا قلت لكم ديما عندي اكس طون فيغ اكس 0 بلس اوتوماتيكمون راه اكس سوبيريور اكس 0، اكس طون فيغ اكس 0 موان اوتوماتيكمون راه عندي يكون اكس انفيريور اكس 0. اكس طون فيغ 2 موان يعني اكس انفيريور 2 x inférieur à 2 هي هادي. دونك نخدمو بهاد ليكسبرسيون هادي. دونك هنا ايغال لا ليميت كون x طون فيغ 2 موان ديال ax بلس 1. شنو كنا حنا في لي ليميت في الكالكول دو ليميت ديما فين ما كنحسب لا ليميت في ان بوين اون كومونس بار رومبلاسي x بار هاد x 0 اللي عطاني هنايا. دونك الا رومبلاسينا هنا x ب 2 غتولي عندي 2a بلس 1 وها هي نخليها هكا ما عندي ما غادي نزيد نحسب فيها. مزيان. هذه النجيمه الاولى. دونك هنا النجيمه الثانيه. دونك دابا غادي نمشيو نحسبوا لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 بلس 2 اف دو اكس. اش كتساوي لي هذه؟ كتساوي لنا لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 بلس سيتادير كو اكس سوبيريور ا 2 اكس سوبيريور ا 2 هي هذه ليكسبرسيون اللي نخدم بها هي هذه. دونك لا فونكسيون هي 4x au carré moins 2. دونك on va remplacer x par 2 دونك غتكون 4 fois 2 au carré moins 2. الله يخليكم ديما فين ما كنديروا فين ما كنغومبلاسيو دونك كناليمينيو هاد الليميت هاد النوطاسيون د الليميت كنحيدوها حيت كاين اللي كيغومبلاسي x
x par هاد لا فالور اللي هي x0 تيخلي الليميت. لا اون فوا tu remplaces x par هاد لا فالور x0 دونك tu élimines هاد لا نوتاسيون ليم كتحيدها. دونك هنا 4 fois 4 c'est 16 16 moins 2 c'est 14 c'est bon. Donc هنا شنو قلنا هنا ها هي f est continue en x0 égale à 2 c'est-à-dire que la limite quand x tend vers 2 plus égale la limite quand x tend vers 2 moins. Donc هنا هاد la limite quand x tend vers 2 moins هي 2a plus 1 و la limite quand x tend vers 2 plus لقيناها هي 14 وكنطيح في une équation de premier degré اللي l'inconnu فيها هو a. alors هنا 2a égale 14 moins 1 donc 2a égale 13 c'est-à-dire que a égale 13 sur 2 وحنا لقينا la valeur de a. donc هنا في هذا l'exemple هذا بطبيعة الحال كما قلت لكم في هذا l'exercice راه طلبوا منا دونك نلقاو غير لا فالور دو ا دونك عندي غير ا. دونك في فيديو اخر ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس اللي غادي نشوفوا فيه كومون تروفي لا فالور دو ا اي بي. دونك تيكون عندي دو بارامتر. دونك نتمنى يكون الفيديو استفدتوا منه شي حاجه. دونك ديروا جيم لاباج فيسبوك وي حيت عندنا باج فيسبوك دونك غتلقاو اللين في الديسكريبسيون. ديروا جيم لا فيديو. دونك ما تنساوش تابوناو في لاشين باش اي فيديو درت يوصلكم. كما العاده اون كيستيون ou bien une remarque خليوها لنا في الكومونتير باش نقراو ونشوفوا داكشي اللي بغيتو. اي حاجه بغيتو نشرحها لكم دونك خليو لنا داكشي هذاك في الكومونتير. دونك وبالتوفيق للجميع.